حاولوا توليو تصاوبوا شي حاجه من التعطاف. المهم دونك نجي مكملتش مزيان. المهم بديتي طيب يا سبيعة باغي نكمل. المهم البداية، المهم بني بديت وبعدا نسيت. طيب يا دونك نجيو شنو ما قطبش الوقت ولا شنو؟ كان عندكم كونطرانت ديال الوقت؟ نو بالنسبه لهاد لا بياس هادي ولا هادي عباره غير على اسكيس، ما هضرناش على البياس. دونك خاصنا نشوفوها على انها اشكال اعتياديه وصعب. دونك كيفاش اشكال اعتياديه؟ اول حاجه نبداو بها شنو هو الشكل الاعتيادي الاول؟ هو هذا. هنا عندنا ريكتونغل. شنو هو الشكل الاعتيادي الثاني اللي عندنا هنا؟ تو سامبلومون عندنا ساق. هنا عندنا ساق. دونك شنو عندنا اخر؟ هادي اللي داخل هي ساقل، هذا اللي هنا ارك. دونك شنو اخر؟ صافي هادشي اللي عندنا. دونك نبداو، وديما نحدد فينا هو لوريجين ديالي. هذا هو لوريجين نحددو. هنا الايك تو سامبلومون. دابا الا جينا كاشير نفيرمي هادشي. دونك بالنسبه ما عرفتش شكون اللي دار واحد اللي باسا بياس الثانيه، اللي باسا التصويره الثانيه في الجروب، ديما يفيرمي الصفحه الاولى اللي كتخرج، راه ما فيرميتيهاش. عاد اجي هنا لديماغي كونسيبسيون ميكانيك بار ديزاين، ماشي الصفحه الاولى مفتوحه وتحل فيها باج اخرى. دونك تما بحال هكا تولي في بار ديال اسامبلاج. دونك كونسيبسيون ميكانيك بار ديزاين متفقين؟ فاليدي. دونك بالنسبه لواحد الكيسيون كان في الجروب، ما عرفتش شكون كليك على اسكيس وما عطاش. ما يمكنش تكليكي تاخذ قلم ويديسيني راسو، خاصك ضروري الورقه ولا البلون علاش نتايا غادي تقدر ديسيني. دونك هنايا غادي ناخذ مثلا هذا البلون هذا اللي هو البلون اكس ايكغيك. شنو غادي ندير؟ غنجيو لهنايا نبداو بهذا الشكل الاولاني اللي هو الريكتونغل. هنا الريكتونغل تو سامبلومون خاصنا نمشيو بشويه علينا باش ما نتلفوش. دونك انا غادي نجي ناخذ مثلا ريكتونغل عادي، ها هو على هذا الشكل. هذا الريكتونغل عادي مالو، غادي نجي غناخذ مثلا دوبل كليك على كوطاسيون، ونقدر ندير قضيه اخرى، نسيليكسيوني هذا وهذا، ونسيليكسيوني هذا هو الثالث. علاش سيليكسيونيت هذا هو الثالث؟ باش يكون كوم اكس دو سيميتري، وكنجي كونترانت جيوميتريك وغادي نعطيه سيميتري. هنا فاش درت هادي ولا ليا شنو؟ ولا ليا هذا السيميتري ديال هذا. فوالا. حاجه اخرى غنجي شنو عندي هنا؟ عندي هاد السيركل هادي. فوالا هاد السيركل هادي نجي ناخذها تو سامبلومون، ناخذ السيركل وغادي نجي نبقى غادي على هاد اللين اللي كنبقى غادي. فجأة كيعطيني واحد السيركل وسط منها قوس. انا نعاود هانتوما لاحظوا، غنتم غادي على هادي. شوف ملي كنوصل لواحد البلاصه كيعطيني بحال هكا. شنو هاد الانديس؟ علاش كيقول لك كوم كوا راه وصلتي للنص ديال هاد اللين هذا. فوالا وهادشي اللي باغي انا. كليك وغادي ندير السيركل ديالي بحال هكا. فين نديها؟ واش ديها هنا؟ سامبلومون ديها ديريكتومون لهاد البوان هادي. صافي ساليش معاه. شنو غادي ندير دابا؟ دوبل كليك على كوطاسيون، نرجع هنا. عندي من هنايا لهنا 20، وعندي الديستونس هذا 20. غادي نجي دونك
هاد اللين هذا دوبل كليك 20، وهاد البلاصه هادي حتى هي شحال دوبل كليك 20. شنو باقي عندي اخر؟ تو سامبلومون خاصني ديما لي سكيس ديالي مع لاكس اوريزونتال ولاكس فيرتيكال. لاكس فيرتيكال ديجا ملي معاه حيت خدينا السيميتري، باقي لي غير لاكس اوريزونتال. دونك شنو غادي ندير؟ كنلاحظ انه من هنا لهنا عندي 10. دونك تو سامبلومون غادي نجي كوطاسيون من هاد اللين حتى لهاد لاكس دوبل كليك 10. فوالا. شنو غادي نجي ندير دابا بالنسبه لهذا؟ بلا ما نسيبريمي، تقدر بعض المرات الا سيبريميتيه كيخلق لك مشكل. انا سيبريميتو دابا شوفوا شنو طرا لي مشكل. ندير واحد كونترول زد نسيبريميه ما والو، واخا انا ما باغيش. تو سامبلومون دوبل كليك عليه بور لا كونستراكسيون، كيكون غير عنصر مساعد. هذا حتى هو نقدر ندير ليه نفس الحاجه، دوبل كليك اليمون دو كونستراكسيون. غادي نجي لهاد لابارتي هادي اللي كاينه هنا افاسور، هانتوما لاحظوا معايا افاسور، وغادي نسيبريمي هاد لابارتي اللي زايده. فوالا. شنو دابا غادي ندير؟ غادي نجي نصاوب هاد السيركل هادي اللي عندي هنا لداخل. شحال الديامتر ديالها؟ تو سامبلومون نقلب مزيان ديامتر 10. دونك هنا كاين واحد الحاجه هي سميتها الليكتور ديال الديسان. راه كاين اللي كيشوف الديسان ما يعرفش يقرا، باش نكونوا متشاطين. دونك نجي غادي ناخذ سيركل، وحتى في الخدمه، حتى في الخدمه احيانا مثلا اغلبيه كيكونوا مثلا كتجي شي بياسه كيشدها في يدو طواد وكيبقى ياخذ هو لي ديمونسيون بالبيكوليس مثلا، كيولف بحال هكا. واحد النهار فاش كيمشي كيبدل هذيك البلاصه ديالو وكيولي مثلا هو كياخذ غير دي بلون وكيحاولهم طروطيش، ما كتجي صعيبه. علاش؟ ما كيقدرش يقرا لي بلون. دونك هادشي حاولوا تعالجوا. دونك غادي نجي وسواء الديسان غتحتاجو في اي دومين. راه الناس ديال لانفورماتيك ملي كيوصلوا دابا لي بروجي دو فورماسيون ديالهم، بحال دابا كما لاحظت هاد العام ديال لانسا ديال ماشي لانسا، المهم ديال الفاس ديال الانجينيور، جو سي با واش اف اس تي ولا لانسا، عندهم روبو، وهذاك الروبو محتاج انهم واخا بروغرام خاصهم يرسموا الشكل ديالو في كاشير. دونك شي حوايج راه ضروري بحال الديسان مهم بزاف في الانديسان. دونك نجي كمل هنايا. خاصني كنلاحظ انه عندي هاد السيركل هاد اللي الديامتر ديالها 10. نجي نبدا بها، ناخذ سيركل وغادي نطلق من لو سونتر على هاد الشكل. واش غادي نعطيها؟ ديامتر 10. هاي ولات ليا بالفيغ صافي، ما عنديش مشكل. شنو غادي ندير دابا؟ تو سامبلومون باقي ليا هاد لارك هذا اللي كاين هنا. دونك هنا غادي نجي ناخذ فونكسيون ارك ديريكتومون لو سونتر ديالو نجيبو معاه. تيبان ليا واحد اللين مقطع كوم ان انديس على انني شنو خايد لو سونتر كوانسي على لاكس اللي هو فيرتيكال. كليك وغادي نجي البوان الاولى فين ناخذها، ها نتوما نجي ناخذها ديريكتومون على هاد الكونتور هذا ولا على هاد الدومي سيركل، ونجي نفس الحاجه في الجهه الاخرى. فوالا. من بعد غنرجع كنلاحظ انه الغايون ديال هذا غايون ديال 19 والديستونس بشحال بعيد لو سونتر على لاكس اللي هو فيرتيكال بعيد 56. دونك غنجي دوبل كليك على كوطاسيون، هذا نقدر نحطو هنايا دوبل كليك غنعطيه شحال 19. فوالا. واش ناخذ؟ غادي نعطيه هاد لو سونتر ديالو مع هاد لاكس هذا، كليك غنعطيه 56. فوالا. وكيجيني في بلاصتو كيولي ليا بالفيغ، ما عنديش اشكال.
دونك ندير دوبل كليك على ايشاب باش نديزاكتيفي الفونكسيون ديال كوطاسيون، كليك على ايفاسور ونيفاسي هاد لابارتي اللي زايده. دونك فوالا الشكل ديالنا. شنو غادي ندير دابا؟ غادي نرجع كنلاحظ انه هاد لابارتي هادي راه هي نفسها هي هادي اللي كاينه هنا، وهي هادي اللي كاينه هنا، وهي هادي اللي كاينه هنا. دونك شنو غادي نجي ندير؟ غادي نجي بعدا ما عنديش اكس دو سيميتري هنا، ميمكنش ندير سيميتري بارابور هاد لاكس اللي هو اوريزونتال، لاكس اللي هو اوريزونتال ولا لاكس اللي فيرتيكال، ميمكنش. دونك شنو خاصني ندير؟ خاصني نكريي اكس. بالنسبه للكرياسيون ديال لاكس ماشي بالضروره تشد ليا اكس تاخذو من لو سونتر وتجيبو في هاد لو سونس، لا، لاكس نقدروا نجيبو بحال هكا في هاد السونس هذا على هاد الشكل، ها هو، وناخدو كوطاسيون ما بين هذا وهذا، شحال؟ دوبل كليك 45 دوغري. علاش خديت 45 دوغري؟ حيت هذا بين هاد لاكس اوريزونتال من هنا ولاكس فيرتيكال يعني في لو سونس ديال النيجاتيف بحال هكا، هنا ما عندنا هكا بيناتهم واحد 90 دوغري. انا خديت النص ديالو دونك يكون هو 45. دونك غادي نجي شنو غادي ندير دابا؟ تو سامبلومون غادي نشد هذا نسيليكسيونيه على هذا الشكل، وغادي ناخذ واحد فونكسيون ميغوار بارابور كوا، بارابور هذا باش يجيني هنايا في الجنب. شنو غادي ندير اخر؟ غادي نسيليكسيوني هادو كاملين، فوالا، ونسيليكسيوني غير هذا فاسو، وغادي نقول ليه فونكسيون ميغوار بارابور اش من اكس، هذا اللي هو اوريزونتال. وهنايا غادي نجي لحاجه اخرى، نقدر نسيليكسيوني هذا على هذا الشكل وناخذ فونكسيون ميغوار بالنسبه لهذا. عفوا شنو درت؟ فوالا، دونك فونكسيون ميغوار بارابور هاد لاكس اللي هو فيرتيكال. مي هنا كان بامكاننا نديرو واحد القضيه اخرى، شنو هي؟ كونترول زد، لاحظوا معايا هذا غندير ليه السيميتري ديالو ولا فونكسيون ميغوار بارابور لاكس اوريزونتال هو الاولاني، ومن بعد شنو؟ غنسيليكسيوني هادو ديما موافق على كونترول باش نقدر نسيليكسيوني كلشي، وغادي نقول ليه بغيت فونكسيون ميغوار بارابور هاد لاكس هذا اللي هو لاكس اللي درنا ليه كرياسيون ديالو. وهكا ربحنا الوقت، درنا غير جوج ديال لي ميغوار عكس المره الاولى درنا 3. دونك هنا نجي نكمل. هنا غادي نجي ناخذ شنو؟ خاصني نصاوب هاد لاغك هذا اللي كاين هنا ولا هاد لاغوندي اللي الغايون ديالو ديال الغايون ديال التيس. دونك تو سامبلومون غادي نجي ناخذ هذا، نقدر ناخذ دوبل كليك عليه ما كاينش اشكال، فوالا. دونك هذا حتى هو نفس الحاجه، هذا نفس الحاجه، هذا وهذا نفس الحاجه. طيب هنا يبقى لي واحد اللين، هاد اللين نقدر ناخذ افاسور ونسيبريمي. طيب بيان، هنا يولي لنا داكشي بالبنفساج، كما نديت على انه عندنا شي حاجه زايده. صافي عندنا شي حاجه زايده، وي كونترانت 56. ما كونترانت 56؟ واش الكود؟ الكود 56 ماله؟ نسيتها. ها هي 56، ها هي حاط على السوق. ماشي هي اللي نسيتها، لا. دابا ملي كيقولنا داكشي بالبنفسجي على بحال كيقولوا لنا على انه شي حاجه زايده.
يعني شي حاجه زايده. داكشي اللي كيكون زايد هو اللي كيكون بالبنفسجي. دونك حنا داكشي اللي بالفيولي خاصنا نجيو نسيبريميو. دونك مثلا بحال الا جيت هاد 20 هاد 10 درت ليها سيبريمي، لاحظتوا شنو طرا؟ انا نعاود كونترول زد. خاصك شي حاجه يعني كتعاود جوج مرات. شنو هي الحاجه اللي كتعاود جوج مرات؟ كملاحظه بان هاد 10 هادي وهاد 20 بحال تكريات بيناتهم واحد الغولاسيون. دونك نقدر هاد 10 ولا هاد 20 مثلا سيبريميها. فوالا. شنو اخر هنايا؟ باقي عندي هذا بالبنفسجي وحتى هذا بالفيولينيت. دونك شنو خاصني ندير؟ خاصني نسيبريمي واحد فيهم، هذا ندير ليه سيبريمي. فوالا. ولا باش دونك ماشي هذا هو الاشكال. دونك قلنا نسيبريميو هاد الفان هادي، ها هي نسيبريميها. طري بيان. وشنو اخر؟ هادو باقي لينا باش تا هما بالفيول. علاش باقي لنا بالفيولي؟ يعني مكريين لنا شي كونترانت. دونك الا جينا سيبريمي درنا هذا سيبريمي نجربو. فوالا. ملي كندير كونترول زد ما كيبقاش المشكل. الاشكال هذا مع كاش. دونك كونترول زد هانتوما لاحظوا كنجي كنسيبريمي هذا. المهم نسيبريمي واحد من هاد الجوج، نسيبريمي هاد 10 مثلا. كيبقى عندي الاشكال في هادو. هنا عندي واحد طونجونس وهنا عندي واحد طونجونس وبجوجهم بالفيولي، يعني كوم كوا انا عندي شي حاجه زايده. دونك نسيبريمي هادي مثلا ولا بالبيض. دونك ملي كنرجع ايطاب اللور كيولي بحال ما طاريش عندي البروبليم. المهم حنا نتعاملوا معاه عادي. باقي هذا تا هو بالفيولين سيبريمي، ما كاينش مشكل. ومن بعد شنو ندير؟ نجي لهنايا هذا مع هذا كونترانت جيومتريك ناخذ طونجونس، وهذا مع هذا كونترانت جيومتريك ناخذ طونجونس. فوالا. ونخليو كاشي بحال هكا باش المهم نمشيو مع على قد داكشي اللي باغيو. هنا المهم نعرفوا كيفاش نحلوا لي بروبليم. ديما فاش يبان لكم الفيولي يعني عارفوا انكم شي حاجه عاودتوها جوج مرات، اما شي كود معاوده جوج مرات. فاش كيبان لكم شي حاجه بالحمر يعني عارفوا شي حاجه راه خطا، شي حاجه ما كانش خاصك ديرها وانت درتيها. دونك غنجي نكمل. شنو غادي ندير دابا؟ غنوصل دابا مع هادو، باقي غير هادو دوبل كليك على هادي. غنعطي هنا 10 هاد لي غايون موديفيهم. عفوا. دوبل كليك 10. هذا تا هو دوبل كليك غنعطيو 10. هذا تا هو اللي هنا 10 وهذا اللي هنا 10. دونك شنو غادي ندير دابا؟ بقات لي هاد لابارتي اللي عندي الوسط. دونك هاد لابارتي اللي كاينه الوسط نشوفها مزيان وبشويه عليه. مالا اول حاجه كنلاحظ هنا عندي واحد الساكل. هاد الساكل ما كاملاش، خيدينا منها غير هاد الزاء هذا. دونك شنو غادي ندير؟ اول حاجه نديسينيها. شحال غايون ديالها؟ 8. يعني الديامتر ديالها شحال يكون؟ 16. دونك نجي لهنا ونبدا ناخد ساكل من لو سونتر. هانتوما ساكل من لو سونتر. واش كلشي واضح حتى لهنا قبل ما نكمل؟ حتى واحد ما عنده شي اشكال؟ كونفرساسيون وي تري بيان. اللي عنده شي مشكل يقدر يهضر يوقفني باش نشوف المشكل فين كاين. دونك هنايا غنطلق من لو سونتر على هاد الشكل. هاد السيركل هادي ناخد ديالها. دونك فواي 16 اخر نرجع ل 9. انه هاد السيركل فاش غادي تنفعنا؟ هنا عندنا واحد السيركل اخر كشكل عشيه مالها لو سونتر ديالها كوانسي على هاد السيركل هادي. في نظركم علاش ما خديتش انا هاد السيركل هادي ما نطلقش من هادي ولا من هادي؟ حيت هذا تسهل عليا. ديجا كنعرف بان هاد لو سونتر ديالها راه هو كاين مع لاكس دي زيكغاك. عارفين؟ دونك هاد لاكس ديال الايكغاك ديجا هاد لو سونتر معاه
كوانسي عليه. دونك غادي نجي غادي ناخذ سيركل. لاحظوا معايا مزيان هنا السيركل فاش غادي نجي ناخذها، غادي نجي ناخذها مع هاد لاكس دي زيكراك تيبان لي واحد الخط مقطع، وفي نفس الوقت غادي نتم جاي تبان لي هاد السيركل هادي ولات بالليموني. علاش؟ هانتوما لاحظوا لاكس دابا ولا بالليموني والسيركل بالليموني، كوم كوا هاد لو سونتر اللي غادي ننطلق منه ديال السيركل غادي يكون كوانسي على هاد السيركل ويكون كوانسي مع لاكس فيرتيكال. كليك وعندي السيركل ديالي. غير هو هنا لاحظوا هنا ولات ليا بالفيغ وباقي ما عطيتهاش كوطاسيون. علاش؟ نكبر واش يبان لكم. هنا تكعيات لي واحد الكونترانت السيستيم اللي دارها من عنده طونجونس. ها هي هاد الطونجونس الا بقات تخلق لك مشكل. شنو خاصك دير؟ تجي تسيليكسيونيها، تحاول تسيليكسيوني هاد الطونجونس هادي ودير ليها سيبريمي اما من الكلافي يا اما بوطون دغوا عليها. انا نعاود يا اما بوطون دغوا عليها ودير لها سيبريمي. فوالا دابا رجعت بالبيض حيت باقي شنو خاصنا نعطيوها الديامتر ولا الغيون ديالها. دونك نجي الغيون ديالها هو شحال؟ ها هو 2.5. دونك غادي نجي ناخد كوطاسيون ديال هادي دوبل كليك غايون ونعطيها 2.5. حتى لهنايا نكون صافي ساليت. نجي هنايا عندي واحد المهم ديزاغوندي على هاد الشكل، هذا على هاد الشكل. شحال الغايون ديالهم؟ دونك سو سامبلومون هنا غادي نجي غناخد غير واحد السيركل صغيره. هاد السيركل هادي غادي نعطيها في الديامتر ديالها ولا في الغايون ديالها كما عندنا تما. من بعد هادي مع هذا غنقول ليه كونترانت جيومتريك، غنقول لهم طونجونس. وديما فاش بغي نسيليكسيوني جوج الحوايج كونترول ونسيليكسيوني الثاني كونترانت جيومتريك طونجونس. فوالا هذا غنقول ليه شنو؟ فونكسيون ميروار بارابور كوا؟ بارابور هاد لاكس اللي هو فيرتيكال. غادي نجي ناخد هنا دوبل كليك على افاسور، سيبريمي هاد البارتي، سيبريمي هادي، سيبريمي هذا، كاع لي بارتي اللي عندي زايدين سيبريمي. هادي مننساش، هذا حتى هو مننساش، وكنجي نحيد هاد البارتي وهادي. طيب بيان. دونك هنا كونا هاد الجزء هذا بان لينا. شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نديرو دابا الاجزاء الاخرين. هنا كيجي الدور ديال الكالكيل غير ديال الماتش ديال الحساب. هنا كنهضروا على شي حوايج كيفاش كنتعلموا، المهم نردوا لهم البال وصافي حيت متعلقين بالحساب غير باللوجيك. دونك هنا قبيله ما عرفتش ولي باسيت الصوره الاولى دار لي واحد العدد كبير ديال الريبيتيسيون. المهم اكثر من 7. هنا بقى عندنا غير 7. ها واحد، ها جوج، لاحظوا كنمشي غير لو سونتر ديالهم. ها 3، ها 4، ها 5، ها 6، ها 7. فوالا هنا خاصنا نحدد فين هو الاكس دو سيميتري. الا خدينا هادي وهادي نربط هذا مع هذا، فين هو لاكس دو سيميتري دي بين هذا وهذا؟ فين غادي يكون؟ تو سامبلومون غادي يكون هو هذا. وشحال لونغل غادي تكون بيناتهم؟ شحال لونغل؟ كيفاش غادي نديرو تنحسبوا لونغل؟ واش عطاوها لينا في الديسان؟ استاذ ايوب كيفاش غادي نديرو غادي نحسبوا هاد لونغل هادي؟ 22.5. محال. كيفاش درتي لها حسبتي 22.5؟ 360 لا 14. تري بيان. 360 لا 14. دونك هنا باش كنحسبوا هاد لونغل هادي ونكونوا متعاقدين على واحد القضيه وتلفشي تو سامبلومون دوز كل ليله ندوزو للسونتر.
متفقين؟ وغادي تجي تحسب شحال من اونغل عندك، ها الاولى، ها الثانيه، ها الثالثه، ها الرابعه، ها الخامسه، السادسه، السابعه. كنعرفوا انه الدوره كامله فيها 360. 360 علاش غادي نقسمها؟ غنقسمها على 7 باش تعطيني هاد لونغل هادي. اييه، من بعد فاش غادي نقسمها على 7 غادي تعطيني هاد لونغل، مي انا مباغيش هاد لونغل هادي، انا باغي تو سامبلومون غير هاد لونغل، وهاد لونغل هادي هي النص ديال لونغل الاخرى. دونك هادشي اللي غنلقاه هنا شحال، على شحال خاصني نقسمو؟ على جوج. متعرفين؟ دونك هادشي غنحسبو عادي. بالنسبه لهنايا غادي تضرب هادشي في المقلوب غتولي هي 360. هاد جوج غادا تطلع لهنا غتولي هي 7 في 2 اللي هي 14. هنا منين جاتنا العلاقه ديال باش نحسبو. متعرفين؟ دونك هنا هادشي اللي غادي نجي ندير دابا، غنرجع للكاشيا. واش مفهومه هادي بعدا؟ واضحه؟ واضحه كيفاش حسبناها؟ طيب هنا غادي نجي سامبلومون غادي ناخذ اكس، ولاحظوا ماشي عاوتاني تسمعوا اكس 360 لهبطه صافي تجي تاخذ الاكس الاولاني هنا، وتجي تبقى تاخذ لاكس الثاني هنا، لاكس الثالث هنا، لاكس الرابع هنا، خامس هنا. لا، خاصك عاوتاني تفكر شويه اللوجيك. دونك نجي هنايا تو سامبلومون غادي ناخذ غير اكس واحد، ها هو من لو سونطر غادي ناخذو على هاد الشكل. متفقين؟ هاد لاكس هذا غادي ناخذ واحد الكوطاسيون اونطر هذا وهذا، دوبل كليك، وغادي نقول ليه 360 مقسومه على 14 اللي هي 25.714. صافي وغادي نفاليدي. متعرفين؟ من بعد شنو غادي ندير؟ تو سامبلومون غادي نجي نسيليكسيوني هادو، ديما كنكليكي على كونترول كنبقى موافق عليها باش كنبغي نسيليكسيوني بزاف د الحوايج. فونكسيون ميغوار بارابور كوا؟ بارابور هاد لاكس. طري بيان. هنايا خاصني نلاحظ شي حوايج، بحال مثلا كنلاحظ انه هاد لي 3 مالهم راه هما سيميتري ديال هادو. متعرفين؟ دونك هادشي نعتمد عليه ما نضيعوش. دونك غادي نجي اول حاجه ما غاديش نعاود ناخذ اكس دابا ديريكتومون، خديت المره الاولى اكس هنا، المره الثانيه غادي ناخذ اكس من لو سونطر غادي ناخذو ديريكتومون لهاد البوان هادي. شنو هي هاد البوان؟ هاد البوان هي لو سونطر ديالاش ديال هاد السيركل هادي اللي كاينه هنا. غتقول لي علاش؟ غنقول لك سو سامبلومون باش يكون هذا هو لاكس دو سيميتري جديد، حيت هادي راه هي السيميتري ديال هادي بارابور هاد لاكس هذا. دونك وغادي نجي غناخذ دابا هذا اللي كاين هنا، غادي نقول ليه سيميتري بارابور هاد لاكس هذا. هاي تعطاتني نفس الحاجه، نقدر نعاودها مكاينش الاشكال. دونك غناخذ عاوتاني واحد الاكس، غنطلق من لو سونطر على هاد الشكل حتى لهنا، وغادي نقول ليه هذا مع هذا مع هذا غنقول ليه سيميتري بارابور هاد لاكس هذا. ها هو تعطاني. هنا غادي نجي غنسيليكسيوني هاد لي 3 هادو، وغادي نقول لهم فونكسيون ميغوار بارابور كوا؟ بارابور لاكس فيرتيكال. Y وي بارابور لاكس Y. طري بيان. دونك وهنايا شنو غادي ندير؟ غير هنا كيبغي شويه الملاحظه، فهمتي؟ باش يبان لك هذا راه هو هذا اللي هنا الى اخره. دونك هنا ناخذ دوبل كليك على افاسور صافي، وغادي نبدا نحيد في لي بارتي اللي زايدين. هادي تحيد، هاد الجزء هذا يتحيد،
هذه تحيد، هذه تحيد. دونك شنو باقي؟ صافي هذه اللي هنا. طيب باقي لي شي حاجه الوسط؟ لا بلاتي نحيدو هادشي من الديسان يبان لنا شنو باقي. شوف دونك سنكونو بحال هكا سالينا الديسان ديالنا. الا بغينا يبان لينا كلشي داكشي يعني ما يبقاوش لي كوطاسيون باش يبان لنا شي حاجه واضحه، دونك غنجي كليك على هادي كونترانت ديمونسيونيل، هادي حتى هي غادي نديزاكتيفا كونترانت جيومتريك، وهنا غادي يبان لي الديسان ديالي. وخاص يكون كلشي باش بالفار. الا كانت شي حاجه بالبيض بحال اللي باصا لي قبيله الديسان وكانوا هادو بالبيض، هذاك الشيء المهم ما خاصهمش يكونوا بالبيض. دونك هذا ما كان. شكون اللي ما فهمش شي حاجه في هادشي؟ حاول نمشي بشويه باش كلشي يفهم. دونك شكون اللي ما فهمش شي حاجه باش نعاودوها من حدنا باقيين هنا. شكون اللي ما فهمش شي حاجه من الصباح؟ عافاك وي اسمعني، نعم وي. فاش كيبقاو بالبيض ولا فوقاش كيوليو بالخضر؟ دابا فوقاش كيكونوا بالبيض هي فاش ما كيكونوش لي كود كاملين، يعني ما كنعطيوش هاد لي كود كاملين، يعني كتكون مثلا ناقصه هاد الكود ولا ناقصه شي وحده من هادو كيبقى ديما بالبيض. فاش كيولي بالخضر، الخضر الانديس على انه شنو؟ على اننا عاطين لي كود كاملين كلشي صحيح. فهمتيني ولا لا؟ حيتاش انا عندي الديسان كيبان لي كامل صحيح ولكن كامل بالبيض. دونك ها انت شوف، كليكي على هادي، هاي شوف هادي غتكون ديزاكتيفي عندك، كليكي عليها. صافي واخا بلاتي نجر. صافي خدمات. سيل بلي تقدر ترجع اون 3 دي ابخي. اها واخا. دونك هادي اللي كتديزاكتيفيها واخا تكون عاطي لي كود كاملين راه غادي يبقى هادشي يبان بالبيض، ديما هادي تاكتيف. واخا كان اكتيفيها كتبقى بالبيض. المهم صافي هاني تنشوف دونك باقي كيفاش. عندك شي حاجه ناقصه. صافي. دونك كون اكيد انه عندك شي حاجه ناقصه في لي كود. حاول داكشي اللي بالبيض سير عنده، الا كان صحيح حاول تحركه، يعني كيحط عليه السوري الا تحرك يعني شي حاجه ناقصه. ما تحركش يعني عارف المشكل كاين في كاش، ما يمكنش عاوتاني ضروري تكون شي حاجه ناقصه. صافي واخا. ولا بارطاجي معايا ليكرون ديالك واحد من الجوج. دونك هنايا مثلا الا درنا نشوفوا بعد هاد ليسكيس هو الصحيح كامل، يعني ما كايناش شي بارتي اللي هي اوفر مفتوحه ولا شي حاجه. دونك غادي نجي هنا الاوتي اناليز ليسكيس، خاصني نلقى كلشي فيرمي مزيان. هاهي فيرمي الاولى ديال الساكل، فيرمي الثاني ديال الساكل اللي كاينه تحت، اللي كاينه في الجنب اليمين، اللي كاينه على اليسار، الكونتور ككل، الكونتور انتيريور. فوالا كلشي فيرمي. دونك هنا مثلا الا جيت دابا درت سورسي دو لاتولي، كليك عليها انا نرجع شوفوا معايا مزيان، سورسي دو لاتولي. هنا غادي نجي ناخذ مثلا فونكسيون اكستروزيون، كليك عليها. غادي نجي نسيليكسيوني ليه هذا. هنا كنعطيه مثلا، نعطيه مثلا واحد 5 مثلا في اللونغور، وندير ابيرس اوكي. وهذه غتكون هي لا بياس ديالنا. الا بغينا ندوروا لا بياس ديالنا على هذا الشكل تو سامبلومون ها هي كاينه هنا فونكسيون تورني، وكتجي بوطون بوطون غوش وكدورها هكا. ولا الا بغيتي تدورها غير بالسوري بلا ما تستعمل داكشي تو سامبلومون البوطون الوسطانيه اللي كاينه في السوري مع البوطون دروا بجوجهم توافق عليهم دقه واحده وتبقى موافق عليها صافي وديبلاسي السوري.
ولا تورنيها الى اخره. دونك هذا ما كان. دونك واش كاين باقي اللي باقي عنده شي سؤال يقدر يقولوا لي هذا، يقدر يهضر، يقدر يكتب. ها هو استاذ نبيل غادي نبارطاجي معاكم. دونك غير كاملين من التسالي وكتبوا لي زيمايل ديالكم صافي نبارطاجي معاكم بحال كما كندير مع الدراري الاخرين. فوالا دونك عم نتساليو كاع لي زيمايل ديالكم خليهم في الخوف ماشي باش نعرفوا واش كونتور فيرمي. واخا دونك باش كنعرفوا الكونتور فيرمي دوبل كليك على ليسكيس كنجيو لوتي، هاي الاوتي هاي الفوق اوتي، كنهبطوا اخر حاجه اناليز ديسكيس، وهنا كنلقاو انه فيرمي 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 فيرمي. في حاله ما نفهمك شنو هي اوفر هانتوما لاحظوا دابا هذا ندير اوفر هانتوما لاحظوا انا ندير ايشاب. دابا ملي نجي الاوتي ونجي اناليز ديسكيس يسالي اللايف دابا وغادي نعاود بارطاجي معكم ليا اخر. هانتوما شوف اوتي اناليز ديسكيس، هنا تزادني واحد اللي هو اوفر. هو ملي كنكليكي عليه راه كيبينوا لي شنو اللي اوفر، راه كيولي بكولور اخر وكيعطيوني واحد جوج ديال لي بوين هنايا كوم كوا هاد لي بوين راه هما البلاصه اللي مفتوح الكونتور عندك. فوالا هادشي اللي كاين. شي واحد صيفط شي ميساج اخر داكور صافي استاذ شيماء واضحه القضيه. دونك جيسبر انا نعاود بارطاجي معكم ليا اخر، بقى واحد 20 مينيت عندكم دونك باش نكملوها.